السلام عليكم. احنا تو في الحدود الجزائرية التونسية، هذا الطريق اللي تعدى منه الكونترا نتاع المازوت. كما تشوفوا توا هذه سلعة معبية. هذوما ماشيين يجيبوا السلعة. أخي نوريها لأصحابي. لا لا ما تخافش ما تخافش. تونس جزيري وتونس. هاي ونعمل في وثائقي. انت تاكل في الخبز، هذه هي خبزتك، هذه هي خبزتك. قلت لك ممنوع. اي اي هذه هي خبزتك. لا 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 خبز، هذه هي، هذه هي خبزتك. ما فماش لا خدمه لا حتى شيء، لا خدمه لا جدمه حتى شيء. راضي على الحكومه التونسيه ولا؟ بالطبيعه راضي عليها، على منها لا. يا باه كي تشوف ارهابي تقول بيه ولا؟ حاجه معروفه. هذا هو. نحن قاعدين صايمين من هنا الحد. لا انتم هما تحرسوا فيه الحد. هذا هو. اوكي هذه السلعة، هذه السلعة بالشارع ماشية تعبي سلعة. هكذا يمر النفط الجزائري إلى التراب التونسي. كما تشوفوا تضاريس صعبة. 50 متر ونوصلوا للتراب الجزائري. يلزمني نقص التصوير باش ما نتعرضش للملاحقات. كما تشوفوا لهنا الفوتو نتاع الحدود التونسية. وتوا يلزمني نقص التصوير لإجراءات أمنية. كان معكم رياض مزريقي من الحدود التونسية الجزائرية بفرقان، ونعمل في وثائقي. انت تاكل في الخبز، هذه هي خبزتك، هذه هي خبزتك. قلت لك ممنوع. اي اي هذه هي خبزتك. لا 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 خبز، هذه هي، هذه هي خبزتك. ما فماش لا خدمه لا حتى شيء، لا خدمه لا جدمه حتى شيء. راضي على الحكومه التونسيه ولا؟ بالطبيعه راضي عليها، على منها لا. يا باه كي تشوف ارهابي تقول بيه ولا؟ حاجه معروفه. هذا هو. السلام عليكم. احنا تو في الحدود الجزائرية التونسية، هذا الطريق اللي تعدى منه الكونترا نتاع المازوت. كما تشوفوا توا هذه سلعة معبية. هذوما ماشيين يجيبوا السلعة. أخي نوريها لأصحابي. لا لا ما تخافش ما تخافش. تونس جزيري وتونس. هاي نحن قاعدين صايمين من هنا الحد. لا انتم هما تحرسوا فيه الحد. هذا اوكي. هذه السلعة، هذه السلعة بالشارع ماشية تعبي سلعة. هكذا يمر النفط الجزائري إلى التراب التونسي. كما تشوفوا تضاريس صعبة.